بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهذه محاضرة خاصة لطلاب معهد آفاق للبناء العقدي، وتعتبر استكمالا للمحاضرة الأولى التي تكلمنا فيها عن أديان الهند. في الفيديو السابق تكلمنا عن الهندوسية، كبرى أديان الهند وواحدة من الأديان الكبرى في العالم، واليوم سنتكلم عن البوذية، واحدة أيضا من كبرى الأديان في العالم التي نشأت في الهند. في هذه المحاضرة سنتكلم عن العناصر التالية: تعريف البوذية، بوذا مؤسس الديانة البوذية، موقف البوذية من الهندوسية، والمفاهيم البوذية الرئيسية، وأهم المذاهب أو المدارس البوذية، والكتب المقدسة البوذية. الحياة عرضة للهرم والموت. أين هو إقليم الحياة الذي ليس فيه هرم ولا موت؟ في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وكالعادة فهرس مواضيع الفيديو والوثائق والمراجع كلها تحت في وصف الفيديو. أهم المراجع التي تم استخدامها في تحضير هذه المحاضرة هي كتاب الدكتور هوستن سميث بعنوان أديان العالم دراسة روحية تحليلية، وكتاب الدكتور عبد الله سمك بعنوان المنهجية في دراسة الأديان الوضعية، وكتاب الدكتور محمد خليفة حسن بعنوان تاريخ الأديان دراسة وصفية مقارنة، وكذلك صفحة البوذية على موقع الموسوعة البريطانية. أردت الاهتمام بالبوذية في محاضرة خاصة للآتي: أولا، لأن البوذية من أديان العالم الكبرى اليوم، أما الجينية والسيخية فهم أقلية. ثانيا، لأن البوذية انتشرت بشكل واسع جدا خارج شبه القارة الهندية، وأصبح لها وجود قوي في الصين واليابان وغيرها من بلدان شرق آسيا. ثم في محاضرة قادمة بإذن الله عز وجل سنتكلم عن الجينية والسيخية حتى نكون استكملنا الكلام عن أديان الهند. أولا، تعريف البوذية. البوذية تعتبر حاليا من أديان العالم الكبرى، والاسم يرجع لأشهر ألقاب مؤسس هذه الديانة وهو بوذا أو بوذا. المعنى الحرفي لكلمة بوذا هو المستيقظ، فالجذر السنسكريتي بوذا يدل على معنيي الاستيقاظ والمعرفة، وبالتالي فإن كلمة بوذا تعني لغة المستنير أو المستيقظ أو الصاحي. الديانة البوذية نشأت في الهند كحركة إصلاحية للديانة الهندوسية، ولكنها الآن تعتبر ديانة منشقة عن الهندوسية ومستقلة عنها، ومع ذلك فإنها ما زالت متفقة مع الهندوسية على الكثير من الأمور، ولا يمكن فهم البوذية إلا في ضوء الهندوسية. لذا على من لم يشاهد محاضرة الهندوسية أن يشاهدها أولا قبل أن يستمر في مشاهدة هذا الفيديو. البوذية مثل باقي الأديان الهندية تمثل فرعا من الفكر الديني الآري، وهكذا يتم إطلاق مصطلح الأديان الآرية على أديان الهند. ولكن البوذية بعكس الهندوسية ليست ديانة عرقية إثنية منغلقة على نفسها، فإن البوذية انتشرت خارج حدود الهند، حيث يوجد معظم أتباعها في اليابان والصين، وفي بورما والتبت وكوريا وسيلان ونيبال وغيرها من المناطق في الشرق الأقصى، وبخاصة في جنوب ووسط وشرق آسيا. الملك أسوكا أو أشوكا. الملك أسوكا أو أشوكا عاش في الفترة ما بين 232 و 272 قبل الميلاد، وأراد هذا الملك نشر بوذية الماهايانا في العالم كله، وعجلته البوذية التي تعبر عن القانون ترفرف اليوم على علم الهند. هذا الملك كافح لكي يوصل هذه الطريقة إلى 3 قارات، فإنه وجد البوذية فرقة أو طائفة هندية فلم يمت إلا وقد تركها دينا عالميا. وبالتالي الملك أشوكا أو أشوكا ذا جريت من أهم أسباب أن الديانة البوذية أصبحت ديانة عالمية.
ومن الغريب أن نجد عدد كبير من البوذيين في كل بلد أسيوية ما عدا الهند، البلد الذي نشأت فيه في الأصل. ومؤخرا فقط بدأت تظهر من جديد أعداد من البوذيين في الهند. وهكذا يقول البعض أن البوذية انتصرت في العالم بشكل واسع، إلا أنها خسرت الأرض التي ولدت فيها. ولعل الحقيقة هي أن البوذية في الهند ذابت في الهندوسية بعد أن خف وهج الاختلافات بين البوذية والهندوسية، وأصبح الحد بينهما رقيقا. ففي الهند ينظر لبوذا على أنه ابن الهندوسية الثائر، بل وأحيانا يتم رفعه إلى مقام التجسد الإلهي أو أفاتار. وتم اعتبار مذهب من مذاهب البوذية اللي هي التيرافادا هندوسية لا ثنائية، يعني هندوسية بتأيد وحدة الوجود. وسوف نتكلم عن مذاهب البوذية بتفصيل أكبر فيما بعد. يعني الخلاصة، رغم ان الارقام الرسمية ان عدد البوذيين في الهند قليل جدا، الا ان غالبا الهندوس بشكل عام بيعتبروا البوذية فرع من الهندوسية او مدرسة هندوسية. وكلام الهندوس عن بوذية التيرافادا لان بوذية التيرافادا ابعد عن الهندوسية من بوذية المهايانا، وهنتكلم عن الاتنين باكثر تفصيل فيما بعد. نستطيع أن نقول إن البوذية ديانة ذات طابع فلسفي تأملي، تهتم بقضايا الوجود والمصير الإنساني داخل هذا الوجود. ويمكن اعتبار البوذية كتفسير جديد لقضية الشقاء الإنساني، وتصور جديد لكيفية القضاء على المعاناة الإنسانية. طبعا جديد لأنها منشقة أو خارجة عن الهندوسية، فيبقى بالتالي التفسير الأصلي هو تفسير الهندوسية. ننتقل للكلام عن بوذا مؤسس الديانة البوذية. حياة بوذا محاطة بالكثير من الأساطير، ولكننا نحاول بقدر الإمكان معرفة المعلومات التاريخية الصحيحة حول بوذا. والبعض ينكر أن بوذا كان شخصية تاريخية حقيقية أصلا، ولكن هذا الرأي في الغالب غير صحيح ونوع من التطرف، زي الناس اللي بينكروا ان المسيح عليه السلام شخصية تاريخية حقيقية، او الناس اللي بتنكر ان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شخصية تاريخية حقيقية. لا شك ولا ريب ان الادلة التاريخية اللي موجودة ما بين ايدينا دلوقتي بتأكد على ان كان في حد بالفعل عاش اسمه بوذا، او زي ما هنعرف ان بوذا ده لقب له. من الاساطير الباطلة المشهورة حول حياة بوذا انه ولد بدون اب، او بتعبير اخر ولدته امه بدون زرع من اب بشري. وهذا في الغالب غير صحيح تاريخيا حتى من خلال المصادر البوذية. خلوا بالكم في نقطة هنلاحظها اثناء هذه المحاضرة، ان في شبه كبير ما بين المسيحية والبوذية، وفي شبه كبير ما بين شخصية المسيح الانجيلي وشخصية بوذا. وانا مش قادر افهم هو مين اللي بيحاول يتشبه بمين. يعني هل البوذيين فيما بعد ارادوا ان يجعلوا بوذا مثل المسيح عليه السلام، ولا المسيحيين هم اللي حاولوا يخلوا المسيح شبه بوذا؟ لكن فكرة ان بوذا ولد من غير اب من ام فقط عذراء والكلام ده كله واضح جدا انه تأثير مسيحي على الهندوسية وليس العكس. هناك أساطير كثيرة جدا متعلقة بيوم ولادته شبيهة جدا بالأساطير المسيحية حول ميلاد المسيح عليه السلام. قيل أن الأنوار عمت العالم لحظة ولادته، واشتاق العميان لرؤية قدوم مجده العظيم لدرجة أنهم استعادوا قوة أبصارهم من شدة الشوق، وتحادث الصم والبكم بنشوة ووجد عن الأمور التي ستحدث في المستقبل. والوحيد الذي لم يفرح بهذه الولادة كان الشيطان. في برضو نقطة في غاية الأهمية عايز أعلق عليها دلوقتي، ألا وهي إن احنا هنعرف إن البوذية فيما بعد بتنكر أي شكل من أشكال الميتافيزيقا أو الأمور الخارقة للطبيعة. وبالتالي البوذية المفروض في الأصل بتنكر وجود الإله تماما، الإله الخالق بالتصور الشخصي، وبتنكر وجود الآلهة بشكل عام.
وكذلك المفروض بتنكر الأمور الخارقة للطبيعة زي الملائكة والجن والشياطين وهكذا. وهنعرف وهنتأكد إن البوذية بشكلها الأقدم يجوز أن يقال عنها إنها ديانة إلحادية مادية طبيعية، وتعتبر شكل متشدد جدا من أشكال وحدة الوجود. وبالتالي اللي أنا عايز أقوله إن الأساطير البوذية اللي بتتكلم عن إن بوذا انتصر على الشيطان وإن الآلهة نزلوا احتفلوا مع بوذا والكلام ده، كل الأساطير دي من خلال التراث البوذي المتأخر. هذا التراث المتأخر البوذي طائفة كبيرة جدا من البوذيين بينكروه وبيدينوه وبيقولوا إنه انحراف عن البوذية الحقيقية. بعض المعلومات التاريخية الهامة عن بوذا. أولا، وكما أشرنا منذ قليل، بوذا ليس اسما ولكنه لقب بمعنى المستنير أو المستيقظ، واسمه هو سيدارتا غوداما. سيدهارتا. المفروض اله دي ما بتبانش في النطق، فبيتقال بودا مش بودها، فسيدارتا مش سيدهارتا، سيدارتا. اسمه هو سيدارتا غوتاما. سيدارتا اسمه الشخصي، غوتاما اسم أسرته، وهو من قبيلة ساكيا. في خلاف كبير ما بين العلماء والمؤرخين بوذا اتولد امتى بالظبط ومات امتى بالظبط، لكن اغلب المؤرخين بيقولوا ان سيدارتا او بوذا اتولد حوالي 563 قبل الميلاد، يعني في القرن السادس قبل الميلاد، واتولد فيما يعرف اليوم بدولة نيبال، والتي تعتبر جزء من شبه القارة الهندية. كان أبوه ملكا لما كانت شبه القارة الهندية مجزأة للعديد من الممالك، فالأصح أن نعبر عن والده بأنه كان سيدا إقطاعيا كبيرا. وهكذا كانت نشأة سيدارتا مترفة جدا، سيدارتا اللي هو بوذا. لكن خلوا بالكم، أغلب الناس لما بتيجي تتكلم عن تاريخ بوذا بتستخدم اسمه الشخصي قبل ما يبقى بوذا، لأن بالنسبة لهم هو بقى بوذا، خد اللقب ده واستحق هذا اللقب وأصبح في هذه المكانة إنه المستنير الصاحي المستيقظ في وقت معين. قبلها هو كان مجرد سيدارتا غوتاما، شخص عادي، ده اسمه اسم عيلته، لكن في وقت ما لما حصل على الاستنارة أصبح يلقب ببوذا. لذلك الأجانب لما بيتكلموا عنه بيقولوا ذا بوذا، ما بيستخدموش كلمة بوذا كاسم. وكذلك بعض المراجع العربية بتستخدم البوذا، فبوذا لقب وحالة في البوذية. يبقى بسبب ان والده كان سيدا اقطاعيا كبيرا كانت نشأة سيدارتا مترفة جدا، فقد كان رجلا اتيحت له كل النعم: أسرة كريمة، مظهر حسن، ثروة، زوجة، ولد. والنقطة دي مهمة جدا علشان تفهم ازاي سيدارتا غوتاما اتحول في حياته فخرج بالفلسفة البوذية. انه في البداية كان عايش عيشة مترفة جدا وكان غارق في النعيم الدنيوي. في بقى أسطورة بوذية مهمة جدا اسمها أسطورة المشاهد الأربعة، تعتبر من أهم قصص بوذا التي تحكي كيف تغيرت حياته. تقول القصة أنه عندما ولد سيدارتا، اسم بوذا الحقيقي، استدعى أبوه عرافين فأخبروه أن هذا الولد سيكون رجلا استثنائيا، ولكن شيئا أساسيا غامضا سيعترض حياته ويفسدها، فإذا بقي في العالم سيوحد الهند ويصبح فاتحها الكبير وملكا عالميا، وإذا تخلى عن العالم فإنه لن يصبح فاتحا للعالم بل مخلصا للعالم. برضو في نقطة تانية عايز أعلق عليها قبل ما نستمر في قصة المشاهد الأربعة. البوذية الأصلية القديمة ما بتعتبرش بوذا إنه مخلص. وبرجع مرة تانية أسأل السؤال: هل البوذية تأثرت بالمسيحية؟ لأن المسيح في المسيحية يعتبر مخلص العالم. هنعرف فيما بعد إن المدرسة البوذية المتأخرة
اللي حاولت تخلي البوذية ديانة عالمية بتروج لبوذا على انه تجسد الهي، افاتار، وانه مخلص العالم. مخلص العالم على المذهب الغنوصي، انه بيعلم الناس معارف الهية سرية معينة بتجعلهم يحصلوا على الخلاص. على كل حال الفكرة هي ان البوذية الاصلية القديمة ما بتعتبرش بوذا اله متجسد، ولا بتعتبر بوذا مخلص العالم، هو مجرد معلم، وبيعلم الناس تجربته الشخصية، مش بيعلم الناس الوحي. ودي نقطة جوهرية هنأكد عليها فيما بعد. المهم ان بعد ما العرافين قالوا له يا اما هيبقى ملك يا اما هيبقى مخلص، قرر الوالد ان يوجه ابنه نحو المصير الاول، وقد اكد بشكل خاص على ضرورة وقاية الامير سيدارتا من اي احتكاك بمشاهد المرض والعجز والشيخوخة والموت، حتى انه لما كان الامير يخرج للصيد كان على فريق من العدائين ان يسبقوه ليتأكدوا من خلو الطريق من اي من تلك المشاهد. فيبقى خلي بالك بداية حياته انه كان انسانا مترفا غارقا في النعيم، وابوه كان مصمم انه ما يختبرش اي مشهد من مشاهد الالم ابدا. فتخيل واحد يعني المفروض انه عنده حاجة و20 سنة او كبير في السن، يعني شاب كبير، عمره ما اختبر الالم ولا المرض ولا الموت ولا العجز ولا الشيخوخة ولا اي حاجة من دي. المهم في يوم من الايام غفل اولئك العداؤون عن عجوز هرم كان في الطريق، او حسب روايات اخرى قامت الالهة، وزي ما قلت البوذية القديمة ما بتؤمنش بآلهة، بس ما علينا، ده تأثر بالهندوسية. حسب روايات أخرى قامت الآلهة بتدبير إعجازي يهدف لتحقيق التجربة التعليمية المطلوبة في تلك اللحظة بتجسيد عجوز هرم أقعدته الشيخوخة وأسقطت أسنانه وأشابت شعره وأحنت ظهره متكئا على عكازه وهو يرتجف. في ذلك اليوم عرف سيدارتا حقيقة الشيخوخة، وعلى الرغم من أن الملك قام بتوسيع الحراسة التي ترافق ابنه، إلا أن الأمير سيدارتا صادف في رحلة ثانية مريضا مستلقيا على جانب الطريق أبرحته الآلام في جميع أنحاء جسده. طبعا الأساطير بتقول إن ده من تدبير الآلهة، عايزين يعلموه. وفي رحلة ثالثة رأى جثة ميت. وأخيرا في مناسبة رابعة وقع نظره على راهب حليق الرأس ذي رداء أصفر، وفي ذلك اليوم عرف حياة الانسحاب من الدنيا. في نقطة حابب أقولها وأكد عليها، إن البوذيين هم اللي بيترهبنوا وبيحلقوا شعرهم زيرو بالموس، وبيلبسوا الرداء الأصفر أو الرداء الأورنج، ده اللي هو الرداء المشهور عن الرهبان البوذيين. يبقى بالتالي لو جيت تشوف رهبان، لأن الهندوسية فيها رهبنة والبوذية فيها رهبنة، الفرق الرئيسي اللي بيبرز الرهبنة البوذية إن هم حالقين شعرهم زلبطة ولابسين هذا الرداء البرتقاني. فلو شفت أي راهب شعره بقى طويل ومنحكش والكلام ده، تعرف إنه ليس بوذيا. قصة المشاهد الأربعة قصة أسطورية، لكنها تحمل في طياتها حقيقة هامة عن البوذية، لأن تعليم بوذا تبين بشكل جلي لا غموض فيه أن معاناة الجسد الحتمية بسبب المرض والعجز والشيخوخة والموت هي التي جعلت بوذا يائسا تماما من أن يجد الكمال والسعادة في عالم الجسد. يبقى الفلسفة البوذية بتقول إيه؟ إن أنت حتى لو أنت عشت عمرك كله، عمرك ما اختبرت أي نوع من أنواع الألم، إلا إنك في النهاية لازم هتكبر في السن وهتعجز، وبسبب الشيخوخة هتبتدي بقى تمرض وفي الآخر هتموت. يبقى إيه الهدف من هذه الحياة اللي لذتها لابد أن تنقطع وتنتهي في النهاية؟ من أقوال بوذا الحياة عرضة للهرم والموت. أين هو إقليم الحياة الذي ليس فيه هرم ولا موت؟ بداية البوذا. أدرك سيدارتا عدم إمكانية اجتناب الألم الجسدي والموت، ولم يعد بإمكانه العودة لملذات الجسد،
وفي ليلة من ليالي السنة 29 من عمره بدأ رحلة الانقطاع عن الدنيا. حلق سيدارتا شعره وانطلق بملابس ممزقة نحو الغابة باحثا عن الاستنارة. ظل سيدارتا في الغابة لمدة 6 سنوات بذل خلالها كل طاقته لتحقيق ذلك الهدف. ويجب ملاحظة أن البوذية توضح أن كل ما مر به سيدارتا نفسه عبارة عن تجربة شخصية، بمعنى أنه كان يحاول بكل طريقة أن يبحث عن الاستنارة والخلاص، وفي كثير من المرات فشل، وهذا الفشل ساعده في تكوين تصوراته الدينية. بوذا والهندوسية. سيدارتا اجتاز في بحثه عن الحقيقة 3 مراحل. أول ما عملوا أنه نشد 2 من المعلمين الهندوس المعاصرين، وتعلم الكثير عن الراجا يوجا بشكل خاص، وتعلم كثيرا من الفلسفة الهندوسية، لدرجة أن الهندوس اليوم يدعون أن بوذا منهم، قائلين إن انتقاداته للهندوسية في عصره إنما كانت بهدف إصلاحها لا أكثر، وأن انتقاداته هذه أقل بكثير من موافقاته له. بوذا والرهبنة. كانت خطوته الثانية انضمامه لمجموعة من المتنسكين الرائضين لنفوسهم. وظن سيدارتا أن طريق الاستنارة سيكون عن طريق تحطيم قوة الجسد، وهكذا صار سيدارتا نحيفا جدا، وكان لا يغتسل إلى الحد الذي كانت الوساخة تبلغ من الثخانة فوق بدنه حدا لا يطاق. وفي النهاية أصبح ضعيفا إلى درجة أنه أغمي عليه آخر الأمر، ولولا زملائه لفرق الحياة. هذه التجربة البشرية علمته عدم جدوى رياضة التقشف القاسية ومحاربة الجسد، وده بيأكد إن بوذا لم يكن نبيا. البوذية بتأكد على ده بشكل كبير جدا. هو عمال يختبر أمور بشكل بشري بحت، ويشوف إيه اللي هينجح وإيه اللي مش هينجح. والبوذية اللي وضعها بوذا في النهاية عبارة عن خلاصة خبراته البشرية اللي مر بيها في حياته. هذه التجربة علمته عدم جدوى رياضة التقشف القاسية ومحاربة الجسد، لم تجلب له تلك الرياضات التنوير. فشل سيدارتا في رياضة التقشف ومحاربة الجسد كونت أول مبدأ رئيس من مبادئ فلسفته، مبدأ بيسميه الطريق الوسط بين الطرفين المتطرفين. الطرف الأول التقشف ومحاربة الجسد، والطرف الثاني الانغماس في الشهوات. يبقى خلي بالك، فكرة الوسطية اللي تعتبر من أهم أفكار الإسلام العظيم، بوذا لما قال بيها نتيجة تجربة شخصية وفشل، مش نتيجة وحي من الله عز وجل. والأمر ده بيفكرني بإيه؟ بيفكرني بالغرب اللي عمال يحاول يفكر ويجتهد بشكل بشري خالص إيه أفضل نظام نقدر نمشي بيه في الدنيا، فيطلعوا بعد تجارب فاشلة كثيرة في النهاية بما يوافق الإسلام العظيم. فبالتالي بوذا خرج بمبدأ الحياة المعتدلة التي يعطي فيها الجسد ما يحتاجه بالضبط ولا يعطي زيادة على ذلك. وآخر مرحلة من مراحل بحثه عن الحقيقة كان طريق يجمع ما بين الفكر الدقيق والتركيز التأملي الصوفي على خطوط الراجا يوجا. يبقى خلي بالك، البوذية بتأيد اليوجا، واليوجا عبادة هندوسية اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات. فكأن البوذية قالت ان الراجا يوجا هي الطريق، لكن الهندوسية بتقول ان في 4 أنواع من اليوجا، وكل واحد على حسب طبيعته الإنسانية بيختار اليوجا المناسبة له. لكن هي فكرة ان البوذية تحديدا بتأكد على موضوع التأمل والتركيز الزيادة قوي ده. المعركة الأولى مع الشيطان. في ليلة من الليالي جلس سيدارتا تحت شجرة تين عرفت شعبيا من ذلك الحين باسم شجرة البو، مختصر من بوذي أي الاستنارة. وقد سمي المكان فيما بعد بالبقعة الثابتة. هتلاقوا فيه صور كثيرة جدا لبوذا
قاعد تحت شجرة جلسة المتأمل دي. التراث التقليدي يروي أنه عندما أحس سيدارتا أنه على حافة الاستنارة جلس وثبت نفسه قاطعا على نفسه عهدا ألا ينهض من مجلسه حتى ينال الاستنارة. علشان كده اتقالت عن البقعة دي البقعة الثابتة. تذكر الروايات أن أول حادثة في تلك الليلة كانت مشهد إغواء شبيه بما تعرض له المسيح من قبل الشيطان حسب الأناجيل. فعندما شعر الشيطان أن نجاح سيدارتا أصبح وشيكا حاول أن يقطع عليه تركيزه ويبطل عليه تأمله، فهاجمه في البداية في صورة كاما إله الرغبة الجنسية. وخلي بالك، هل الأمر ده له علاقة بأن البوذية بتقول أن من أكبر الشهوات اللي بتمنع الإنسان من الوصول للاستنارة الشهوة الجنسية؟ لكن زي ما هنعرف بالفعل البوذية بتقول أن في 3 سموم رئيسية الإنسان يجب أن يتخلص منها، من ضمنها الشهوة. وزي ما قلت من المفترض أن البوذية في الأصل ترفض كل الآلهة الهندوسية، وأن البوذية عبارة عن صورة متشددة جدا من وحدة الوجود، فهي ترفض تصور الإله أو الآلهة الشخصية. لكن طبعا مع مرور الوقت ظهرت مدارس ومذاهب بوذية مختلفة. بعض هذه المدارس تعلم بوجود آلهة كثيرة وتصنع لها تماثيل. هذه المدارس أقرب للهندوسية منها للبوذية الأصلية. فالبوذية الأصلية ترفض وجود الآلهة الشخصية، وكذلك ترفض الأصنام والتماثيل. والآن نعود مرة أخرى لقصة سيدارتا مع الشيطان. عندما بقي سيدارتا جامدا دون أي إثارة أو تحرك شهواني، تحول الشيطان المغوي ليظهر بمظهر مارا إله الموت، فقام جنود الشيطان وحشده الكبير بمهاجمة سيدارتا. في النهاية انتصر سيدارتا وتوارى جيش مارا بانسحاب كامل، وهبطت آلهة السماء بفرح غامر مستقبل الفاتح المنتصر بالعطور والأكاليل والزهور. تحول سيدارتا إلى بوذا. كان تأمل سيدارتا يتعمق ويتعمق إلى أن خرق ذهنه أخيرا فقاعة الكون فحطمها وحول الكون إلى عدم. خلي بالك فكرة التأمل في البوذية دي يعني إزاي خرق فقاعة الكون والكلام ده، كأنه لما بيقعد جلسة المتأمل دي وفكرة الراجا يوجا والكلام ده بيفتح لنفسه آفاق أو أبعاد ما بيقدرش يوصلها في حالته العادية. فكأنه بيخرج عن جسمه بطريقة ما، أو بيفتح بوابة معينة من الوعي يبتدي يشوف من خلالها الحقيقة أو الكون بشكل الإنسان العادي ما يقدرش يشوفه. فكأن الكون عبارة عن فقاعة وهو عمال يخترق الوجود لغاية ما اخترق الكون نفسه وخرج عنه. فلما اخترق الكون نفسه فقاعة الكون اتدمرت والكون كله صار إلى عدم. وده له علاقة فيما بعد الموضوع النيرفانا والإطفاء والزوال. هنتكلم عن الموضوع ده بأكثر تفصيل فيما بعد. لكن المهم ان لما سيدارتا وصل للمرحلة دي وخرق فقاعة الكون، لقى ان الكون بيتكون تاني من أول وجديد. ففكرة الدور الكوني. المهم انه لما خرق ذهنه فقاعة الكون فحطمها وحول الكون الى عدم، الكون مرة تانية جدد نفسه واستعيد ثانية بشكل معجز في سطوع وتألق الوجود الحقيقي. وبهذا حصل الاستيقاظ الكبير، وتحول وجود سيدارتا جوتاما وصار البوذا المستيقظ الصاحي. طبعا هناك أساطير كثيرة متعلقة بهذا الحدث، فإن البوذية تدعي أنه كان لهذا الحدث أهمية كونية، فإن كل المخلوقات امتلأت ذلك الصباح فرحا وابتهاجا، والأرض اهتزت واضطربت متعجبة 6 مرات وغيرها من الأمور الخارقة. طبعا برضو ده بيحسسك بأنه شبيه باللي موجود في المسيحية فيما يخص أحداث قيامة المسيح من الموت.
ظل بوذا ثابتا في ذلك المكان لمدة 7 أيام كاملة، وحاول النهوض في اليوم الثامن لكنه غرق ثانية في موجة جديدة من الغبطة والنعيم، وبقي في نشوة عارمة لمدة 49 يوم انفتحت بعدها بصيرته نحو العالم. المعركة الأخيرة مع الشيطان. حاول الشيطان إغواء بوذا للمرة الأخيرة ببعض الألغاز العقلية، ولكن بوذا انتصر في النهاية على الشيطان، وتم طرد الشيطان من حياة بوذا إلى الأبد. وفاة بوذا. دامت رسالة بوذا لمدة 45 سنة بعد ما حصل على هذه الاستنارة، وفي سن 80 في حوالي سنة 483 قبل الميلاد توفى بوذا على أثر تناوله بعض الفطور المشروم السامة التي وضعت خطأ في طبق. عبادة بوذا. الهندوس حاولوا كثيرا تأليه بوذا بادعاء أن بوذا عبارة عن أفاتار أو تجسد إلهي، لكن بوذا نفسه رفض هذه المحاولات لأن بوذا كان يرفض تصور الإله الشخصي، ولقد رفض وبشكل قاطع وجذري كل تلك المحاولات لتأليهه، مؤكدا أنه بشر تماما من كل الجهات. طبعا فكرة تأليه بوذا بتذكرني بتأليه المسيح، وكما أن فكرة تأليه بوذا مخالفة لتعليم بوذا نفسه، فإن فكرة تأليه المسيح مخالفة لتعليم المسيح نفسه. هناك روايات بوذية تقول إن الناس جاءوا بوذا وسألوه من أنت، وطبعا الشبه واضح جدا بالروايات المسيحية الموجودة في الأناجيل. كل شوية الناس يجوا يسألوا المسيح أنت مين؟ سألوه هل أنت إله؟ فأجاب لا. فهل أنت ملاك؟ قال لا. إذن قديس؟ قال لا. قالوا إذن ما أنت؟ فأجاب أنا المستيقظ، أنا بوذا. وهذا هو المعنى الحرفي لكلمة بوذا. الجذر السنسكريتي بوذا يدل على معنيي الاستيقاظ والمعرفة، وبوذا تعني لغة المستنير أو المستيقظ أو الصاحي. والمقصود إن الناس عايشة في غفلة وكأنهم نياما، وهذه الحياة عبارة عن حلم. أما بوذا فهو المستنير المستيقظ الصاحي الذي يدرك حقيقة هذه الحياة جيدا. ننتقل للكلام عن موقف البوذية من الهندوسية. يجب أن ننظر إلى البوذية في ضوء الخلفية الهندوسية التي نمت فيها. كانت البوذية إلى حد بعيد هي والجينية رد فعل ضد المفاسد والانحرافات الهندوسية، أي أنها بروتستانتية هندية. البوذية الأصلية بتقول إنه ليس هناك إله أو آلهة يمكن أن يتوكل عليها الإنسان ولا حتى على بوذا نفسه. بوذا رفض فكرة إن البراهمة فقط هم المؤهلون للوصول لمرتبة الاستنارة. من أقوال بوذا أيا كانت طبقتك يمكن الوصول إليها في نفس مدة حياتك هذه. نادى بوذا بدين مجرد من الخوارق والأمور فوق الطبيعية، وأدان جميع أشكال العرافة والكهانة والنبوءة والرجم بالغيب، ورفض أن يسمح لأتباعه من الرهبان حتى بمجرد التفكير بامتلاك أي شكل من أشكال القوة فوق البشرية. من أقوال بوذا: بهذا تعلمون أن كل من يحاول أن يصنع معجزة وأمرا خارقا ليس من تلاميذي. خلي بالك الكلام ده معناه أن بوذا كان بيرفض فكرة النبوة والمعجزة، فازاي في النهاية نقول أن بوذا كان نبيا؟ الديانة البوذية بدون سلطة روحية مرجعية، وبدون طقوس وشعائر، وبدون عقائد ولاهوت، وبدون تقليد تراثي، وبدون الاعتماد على تفضل ونعمة إلهية، وبدون خوارق فوق طبيعية. هذه هي البوذية القديمة، البوذية الأقرب لتعاليم بوذا نفسه. الكلام ده تغير فيما بعد، وهنحكي موضوع المذهبين الكبار البوذيين، مذهب التيرافادا ومذهب المهايانا، وإن فيما بعد مذهب التيرافادا احتفظت بكل هذا وما زالت متمسكة به،
أما مذهب المهيانة فأصبحت أقرب مرة أخرى للهندوسية. الهجوم على الميتافيزيقا. نادى بوذا بدين مجرد من التأملات والتخمينات العقلية المحضة، ورفض بصراحة تامة أن يناقش المسائل فوق الطبيعية أو الميتافيزيقية. قال أحد تلامذة بوذا: هل العالم أزلي أم غير أزلي؟ وهل هو متناه أم غير متناهي؟ هل الروح نفس الجسد أم غيره؟ وهل البوذا موجود بعد موته أم غير موجود؟ كل هذه الأمور لم يشرحها لي السيد. يعني بوذا نفسه ما شرحش الكلام ده، وما لم يشرحه لي السيد فإنه لا يهمني ولا يسرني ولا يناسبني. أيضا من أقوال بوذا إن التطلع والحرص على معرفة مثل هذه القضايا لا يخدم التنوير. خلي بالك النقطة دي مهمة جدا. الكون مخلوق ولا مش مخلوق مش مهم. الكون له إله ولا ملوش إله مش مهم. هذه القضايا لا تخدم التنوير. التنوير يعني إيه؟ يعني لن تستطيع أن تصل إلى مرحلة الاستنارة وانت عمال تشغل بالك بهذا الكلام. الكلام ده بالنسبة للبوذية مسائل جانبية. ده بيأكد لي مرة أخرى إن البوذية لا يمكن أن تكون أصلها ديانة سماوية، لأن لازم الديانة السماوية تتكلم عن هذه الأمور: الإيمان بالله واليوم الآخر والعمل الصالح. البوذية لا تتكلم إلا عن الأخلاق وفلسفة إنسانية وهكذا. أما كلام عن الله واليوم الآخر والخلق البوذية بتقول الكلام ده والعياذ بالله كلام فاضي، ما تشغلش نفسك بيه. وأنا عندي شعور قوي إن بسبب هذه الفلسفة بيتم ترويج البوذية في يومنا الحالي كنموذج للديانة العالمية اللي كل الناس تعتنقه. ليه؟ لأنها ديانة في حقيقتها ليست لها عقيدة، فبالتالي مش هيحصل ما بيننا نقاشات وحوارات وجدالات وخلافات. والبوذية لا تهتم إلا بالتجارب الشخصية وأمور أشبه بالتنمية البشرية وبتدريب الإنسان إن سلوكه يبقى أفضل وهكذا، ومثال للديانة الأخلاقية. وعلشان كده في كثير من الفلاسفة بيقولوا إن البوذية أصلا في شكلها القديم الأصلي، البوذية لا ترتقي لأن تكون ديانة أصلا، لا فيها طقوس ولا فيها عقيدة ولا فيها ما فيهاش غير الأمور الفلسفية التأملية الأخلاقية. الهجوم على الروح. البوذية أنكرت عقيدة البراهما كروح للكون، وأنكرت عقيدة الأتما أي النفس المسجونة في أسر المادة والتي تحاول الرجوع إلى جوهرها الأزلي والاتحاد في البراهما. وبدلا من البراهما استحدثت البوذية فكرة النيرفانا، والخلاص عبارة عن الدخول في حالة من السلام الكامل في تحرر من دورة الميلاد والموت، مش تناسخ الأرواح. هنتكلم عن المواضيع دي بأكثر تفصيل فيما بعد. الهجوم على السلطة. لقد دعا بوذا إلى دين خال من السلطة، بمعنى أنه لا يوجد سلطان لشخص على آخر في البوذية، يعني قضى على فكرة الكهنوت. وهكذا أراد بوذا أن يحطم السيطرة الاحتكارية للبراهما، وأراد أن يجعل العلم الديني متاحا ومعلوما لعامة الناس. في وقت بوذا عامة الناس كانوا يعتمدون على البراهما ليخبروهم ماذا عليهم أن يفعلوا، ولكن بوذا ألقى على عاتق كل فرد مهمة القيام بمسيرته وبحثه الديني بنفسه. من أقوال بوذا: أولئك الذين يعتمدون على أنفسهم فقط ولا يتطلعون لمعونة ومساعدة أي أحد سوى أنفسهم هم الذين سيصلون لأعلى قمة. وخلي بالك البوذية بتحرم مش بس ان انت تلجأ لغيرك، ان انت تلجأ حتى للآلهة. حتى لو انت كنت معتقد ان في آلهة، كأن البوذية يا إما إلحاد يا إما ربوبية، اللي هو الآلهة مش هينفعوك، انت اللي عليك تعمل كل حاجة بنفسك. الديانة البوذية ديانة عملية تجريبية مبنية على التجربة الشخصية المباشرة. من أقوال بوذا: لا تهتدوا للحقيقة بمجرد الاستدلال العقلي ولا بالاستنتاج والتخمين ولا بالبرهان والدليل.
يعني يقصد ان الحقيقة ما ينفعش توصل لها إلا بالتجربة الشخصية والعمل والمجهود الشخصي، مش بالتفكير العقلاني المنطقي. الهجوم على الطقوس. نادى بوذا كذلك بدين خال من الطقوس، وسخر مرارا من الطقوس والشعائر الدقيقة المفصلة التافهة في العبادات البرهمانية. كذلك سخر من الصلوات المتكررة للآلهة العاجزة التي لا عون يرتجى منها. لهذا السبب تم وصف البوذية أحيانا بأنها مجرد مذهب أخلاقي عقلاني وليست دينا، لا فيها إيمان بآلهة ولا فيها طقوس وعبادات وصلوات، مجرد كل واحد يتأمل مع نفسه ويوصل للاستنارة. الهجوم على الموروث. لقد نادى بوذا بدين خال من التقليد الموروث. قرر بوذا ترك استخدام اللغة السنسكريتية وإعطائه كل تعليمه بلغة قومه العامية اللي هي اللغة البالية. طبعا فكرة موضوع الموروث ده مرتبطة بفكرة الكهنوت وإن البراهمة بيورثوا بعض وهكذا، فهو كان عايز يخرج من موضوع السلطان الديني اللي الكهنة مسكين في رقاب الناس. الهجوم على الطبقات. لقد هاجم بوذا نظام الطبقات، فبالرغم من أن بوذا كان من طبقة الكشترية المحاربين والحكام، إلا أنه وجد نفسه فعليا من طبقة البراهمة، وبذلك حطم فعليا جدار طبقته. في زمن بوذا تقبل الكثيرون دورة الولادة وعودة الولادة على أنها دورة لا نهاية لها. مفهوم البراهمة وقتها هو أن الانعتاق والتحرر عملية ستأخذ آلاف الحيوات، والإنسان سيصل تدريجيا من خلال العمل المضني إلى طبقة البراهمة أولا، حيث لا يمكن بلوغ التحرر والانعتاق إلا انطلاقا من طبقة البراهمة أولا. ده معناه ان انت كشخص هندوسي لو اتولدت ولقيت نفسك مش في طبقة البراهمة، يبقى ده معناه انت لازم تعيش حيوات اخرى، لازم لحد ما توصل طبقة البراهمة. وقتها في عندك امل ان انت بقى تتحرر وتنعتق. بوذا قال لك لا، الكلام ده غلط. انت ممكن تتولد في طبقة غير البراهمة وتلاقي نفسك في هذه الحياة حسب سلوكك وأعمالك بقيت فجأة من طبقة البراهمة، زي ما حصل مع بوذا نفسه. والتحرر والانعتاق والوصول للنيرفانا حسب البوذية ممكن يحصل في حياة واحدة فقط. فيبقى بالتالي البوذية أعطت أمل أو سهلت الموضوع شوية، قالت إن في أمل إنك تخلص من الدايرة دي، دايرة الولادة وإعادة الولادة والكلام ده، في حياة واحدة لو انت ركزت فيها كويس. يبقى بالتالي حسب البوذية الإنسان يمكنه الخلاص في حياة واحدة كما فعل بوذا نفسه، ولا يحتاج إلى أن يعيش أكثر من حياة ليصل للخلاص. البوذية أعطت للإنسان قدرا من حرية الاختيار لم يكن موجودا في الهندوسية التي اعتبرت الإنسان مربوطا بقدر التناسخ والانتقال من حياة إلى حياة أخرى. يعني المقصود في الهندوسية إن أنت لو اتولدت في طبقة غير البراهمة لابد أن تقبل ذلك، والحياة دي لا يمكن من خلالها ستصل إلى التحرر والانعتاق، لازم تعيشها وتعيش حياة تانية على أمل إن الحياة التانية تلاقي نفسك من البراهمة. وخلي بالك فكرة إن الطبقات الهندوسية ما ينفعش تتولد في طبقة الشودري تبقى شودري، الحياة التانية تبقى من البراهمة، لا، لازم تمشي طبقة طبقة طبقة، ولا بد أن تقبل ذلك، وده حسب قانون الكارما في التصور الهندوسي. أما البوذية فقال لك لا، انت اتولدت شودري، انت اتولدت من الكشترية، ممكن في نفس هذه الحياة هوبا تلاقي نفسك من البراهمة، هوبا تلاقي نفسك وصلت للبوذا، بقيت بوذا، حصلت على الاستنارة، وصلت لحالة النيرفانا، انعتقت وتحررت في حياة واحدة. فده كان بيعطي للناس حرية. ليه؟ لأن هم كانوا مستسلمين، أنا اتولدت لقيت نفسي شودري، لازم أفضل أعيش شودري. لا، البوذية بتقول لك لا، أنت ممكن تسعى في عملك وسلوكك
فتلاقي فجأة وصلت للاستنارة التي تجعلك من البراهمة قدرا يعني ومعرفة، وإلا فالبوذية ما بتعترفش بالطبقات دي واقعيا. المفاهيم البوذية الرئيسية، أهم حاجة بتعلمها البوذية حاجة اسمها الحقائق السامية الأربع أو الحقائق الآرية الأربع. وكلمة آرية هنا لا تحمل دلالة عرقية، وإنما تستخدم بمعنى نبيل، فبالتالي الحقائق النبيلة الأربع. هذه الحقائق الأربع خلاصة ما وصل إليه بوذا. تأمل بوذا في الوجود فخرج بهذه الحقائق الأربع. الحقيقة الأولى الحياة دوكا. دوكا كلمة سنسكريتية عادة ما تترجم بالألم أو المعاناة أو المكابدة، بالإنجليزي suffering. هذه الحقيقة وصل إليها بوذا من خلال ملاحظته لحياة الناس. يبقى كأن بوذا لاحظ إن في مشكلة معينة، هذه المشكلة حقيقة من حقائق الوجود، إن الحياة ألم ومعاناة ومكابدة. دي الحقيقة الأولى. الحقيقة الثانية عبارة عن تشخيص. ما هو سبب الحقيقة الأولى؟ السبب هو الحقيقة الثانية، حاجة سماها بوذا تانا. تانا معناها الرغبة الفردية والتوق الأناني. كلمة تانا عادة ما تترجم إلى كلمة الرغبة بشكل عام، لكن مش هو ده المقصود. البوذية بتقول إن الألم بسبب تانا، وتانا معناها الرغبة، لكن المقصود رغبة بعينها هي السبب في الألم. إيه الرغبة دي؟ الرغبة المقصودة هي الرغبة بالإشباع الخصوصي، يعني إشباع الإنسان لذات نفسه الخاصة، رغبة فردية أنانية. وعندما لا نكون أنانيين وعندما نتصف بالإيثار نكون أحرارا، والمشكلة تكمن في الحفاظ على هذه الحالة من اللا أنانية أو نكران الذات. الحقيقة السامية الثالثة هي أنه يوجد أمل. يعني إيه الكلام ده؟ الحقيقة الأولى إن في مشكلة، الحياة كلها ألم ومعاناة ومكابدة. الحقيقة الثانية السبب وراء المشكلة، التنا، الرغبة الأنانية الفردية. الحقيقة الثالثة إن في حل للمشكلة. والحقيقة الرابعة إزاي نحل المشكلة. يبقى الحقيقة السامية الثالثة هي أنه يوجد أمل والمرض قابل للعلاج، والشفاء يكمن في التغلب على هذه الرغبة الأنانية الجامحة. فإذا استطعنا أن نتحرر ونتخلص من الحدود الضيقة لمصالحنا الأنانية الذاتية لنخرج من قيدها إلى عالم الحياة الكونية الوسيع الفسيح، فإننا سنتحرر من عذابنا. الحقيقة السامية الرابعة هو بيان كيف يمكن لهذا العلاج أن يتم، وكيف يمكننا أن نتغلب على هذا الدافع الأناني. البوذية تقول إن الطريق للخلاص هو الطريق ذو 8 شعب. الخلاصة: الحقيقة الأولى الحياة ألم ومعاناة ومكابدة. الحقيقة الثانية السبب في ذلك هو الرغبة الفردية والتوق الأناني. الحقيقة الثالثة نستطيع أن نتخلص من حياة الألم والمعاناة والمكابدة. الحقيقة الرابعة الخلاص من خلال الطريق ذي 8 شعب. إيه بقى الطريق ذو 8 شعب؟ لقد ميز بوذا بين طريقين للحياة. الأول الطريق العشوائي الطائش، طريق التيه والضياع. الثاني طريق الحياة المقصودة والمخطط لها، وهو ده الطريق ذو 8 شعب. البوذية تقول إن الخلاص والعلاج عن طريق برنامج تدريبي، نظام صارم من التغييرات في عادات وسلوك الإنسان بهدف تخليصه من الجهل وتحريره من التنا، الرغبات الأنانية والشهوة النفسية الملحة. خلي بالك، فكرة إن البوذية بتأكد على إن المشكلة كلها في السلوكيات والأخلاق والأفعال والمعاملات. خلي بالك، ده عكس الأديان السماوية. الأصل في الموضوع العقيدة والإيمان. العقيدة والإيمان بينبني عليها الأخلاق والأفعال والمعاملات. البوذية برضو بتعطي بعض الأهمية للعقيدة،
لكن كأن عقيدة البوذية هي إن أهم حاجة هي السلوك والأخلاق والمعاملات. فبالتالي الفكرة بقى اللي للأسف بقت شبهة في أيامنا الحالية، راجل بيعمل خير وما بيعملش إلا الخير لكن هو كافر بالإسلام، إزاي ده يدخل النار؟ البوذية بتقول إن مثل هذا له النيرفانا، هيتحرر وينعتق مهما كانت عقيدته، مادام سلوكياته وأفعاله وهكذا زي الفل وجميلة وما بيأذيش حد والكلام ده كله، يبقى لابد أن يحصل على الخلاص في النهاية. طبعا الخلاص في البوذية مش جنة ونعيم والكلام ده كله، لا، هنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل فيما بعد. يسعى الطريق ذو ال8 شعب إلى إعادة بناء الإنسان بشكل كلي ليصنع منه كائنا مختلفا عما كان عليه. من أقوال بوذا: يمكن لكل من أراد السعادة أن يفوز بها بشرط أن يمارس، أي يطبق التعاليم. يعني إيه؟ يعني تمشي على منهج بوذا. ما هو الراجل ده ما قعدش يتعب طول حياته علشان يحط لك الطريق ذو ال8 شعب وبعدين انت تجتهد من دماغك علشان توصل للاستنارة والخلاص والسعادة. لا، السعادة اللي بوذا يقصدها هو الوصول لحالة النيرفانا، والوصول لحالة النيرفانا عن الطريق ذو ال8 شعب. قبل ما تسلك هذا الطريق هناك مرحلة تمهيدية ابتدائية لم يذكرها بوذا في قائمته، يعني ما هواش ضمن الطريق ذو ال8 شعب رغم انه ذكرها كثيرا في اوقات اخرى. يعني كأن بوذا كان مفترض ان انت تاخد بالك من الموضوع ده قبل حتى ما تبدأ تمشي في الطريق ذي ال8 شعب. هذه الخطوة الابتدائية هي الصحبة الصحيحة السليمة. فنحن كائنات اجتماعية نتأثر بشكل كبير بالنموذج الذي نرافقه. طبعا هذا يذكرنا بقول الله عز وجل في سورة الكهف الآية رقم 28: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. هنا يجب الإشارة إلى أن البوذية ديانة باطلة ولا شك، بتعلم إن مش مهم تؤمن بإله وملهاش عقيدة ولا ليها صلاة ولا، والظاهر إن كل التعاليم البوذية نتيجة تجارب شخصية خاضها بوذا، وبوذا نفسه ينكر كل الأمور الميتافيزيقية بما فيها الوحي والنبوة والرسالة والمعجزات، وينكر وجود الإله الخالق، أو على أقل تقدير إنه بيقولك مش مهم، المسألة دي مش فارقة تؤمن بإله ولا ما تؤمنش. أنا شخصيا لا أظن أبدا من خلال التاريخ والتراث اللي ما بين إيدينا إن بوذا كان نبيا، وأعتقد إن البوذية خير مثال للأديان الوضعية، بمعنى إن البوذية من وضع البشر بشكل خالص وواضح، ديانة نتيجة تجارب بشرية بحتة. ومع ذلك فلا مانع من أن نجد في تعليم البوذية ما يوافق الإسلام العظيم، خصوصا في باب الأخلاق والأدب والتربية وهكذا، لأنها مبنية على التأمل فيما يصلح النفس البشرية. ومن الواضح جدا أن بوذا تأمل كثيرا في النفس البشرية وتأمل كثيرا في كيفية تدريب الإنسان لكي يحقق ما يريد. وهكذا أستطيع أن أقول إن البوذية تحتوي على معلومات كثيرة مفيدة يمكن إدراجها تحت باب التنمية البشرية. ويجب التأكيد على إن أي خير أو حق تعلمه البوذية له ما يقابله في تعليم الإسلام العظيم. لكن زي ما قلت قبل كده، في فرق ما بين الدين اللي بيجيب لك من الآخر وبيعلمك الخير والحق بالوحي، والدين اللي بيجيب لك الخير أو بيعلمك بعض الأمور الصحيحة لكن نتاج تجارب كثيرة فاشلة. نرجع تاني للكلام عن الطريق ذي ال8 شعب. ايه ال8 شعب دول؟ المعرفة أو الرؤية الصحيحة، المطمح الصحيح أي القصد أو النية، القول أو الكلام الصحيح، السلوك أو الفعل الصحيح، وسائل العيش الصحيحة، الجهد الصحيح، الانتباه أو الوعي الصحيح، والتركيز الصحيح.
وفيما يلي تعريف بسيط لكل شعبة. أول حاجة المعرفة أو الرؤية الصحيحة. هنا نجد أن البوذية تضع العقيدة أولا، وتعلم أن الإنسان إذا لم يعتقد بشيء سيكون من المستحيل عليه أن يتجه نحوه بشكل صادق ومن كل قلبه. فهناك بعض القناعات التي لا بد منها لكي يتمكن أي إنسان من الشروع في سلوك الطريق ذي ال8 شعب. فما هي هذه القناعات؟ إنها الحقائق النبيلة أو السامية ال4. بس كده. يبقى العقيدة البوذية تتلم في 4 جمل: الحياة ألم ومعاناة، والكلام ده بسبب التنهى أو التصرفات الفردية الأنانية، ونستطيع أن نتخلص من هذا الألم، والتخلص من هذا الألم عن طريق الطريق ذي ال8 شعب. هي دي العقيدة البوذية من أولها لآخرها. أي حاجة تانية غير كده مش مهمة. تاني شعبة المطمح الصحيح، أي القصد أو النية. خلي بالك الأمر ده مهم، لأن الإسلام بيقول لك العقيدة أهم حاجة، لكن طبعا العقائد الإسلامية مختلفة تماما عن العقائد البوذية. والعقيدة البوذية بتقول إن الكثير من العقائد الإسلامية ملهاش أي لازمة وغير مهمة، ممكن تكون معيقة للوصول لحالة التنوير أصلا. يبقى ده كحكم إسلامي ده معناه أن البوذية كفر بشع وشنيع. الإسلام بيعلمك أن أهم حاجة تعرفها معرفة الله عز وجل، وده أنبل علم وأنبل وأسمى معرفة. البوذية بتقول لك الكلام ده كلام فاضي مش مفيد ومش هينفعك في الخلاص. لكن أقصد كمبادئ تنمية بشرية أو تربية نفسية، البوذية بتقول لك لازم يكون عندك عقيدة، ولازم يكون عندك نية، وتجدد نيتك دايما، وتراقب قلبك، والكلام ده كله. الإسلام بيعلم نفس الكلام، بس إيه بقى اللي هعتقده وإيه اللي هملى بيه قلبي؟ خلاف كبير ما بين البوذية والإسلام. يبقى تاني حاجة المطمح الصحيح، أي القصد أو النية. الخطوة الثانية هي أن نعزم بقلبنا على ما نريده حقا، ولا بد من استمرار وتواصل النية والقصد، فكرة تجديد النية. ويجب أن يصبح عزمنا وتصميمنا على التسامي تصميما أكيدا وقاطعا. ثالث حاجة القول أو الكلام الصحيح. خلي بالك البوذية بتقولك أول حاجة العقيدة، الحقائق السامية ال4. تاني حاجة النية، عزم أكيد على إن أنا عايز أتحرر وأصل للاستنارة. باقي كل الشعب بتاعت الطريق ذي ال8 شعب كلها كيف أستطيع أن أعدل سلوكياتي وأخلاقي ومعاملاتي، ما عدا آخر نقطتين ليهم علاقة بالتأمل والتفكير والكلام ده كله. الفكرة كلها إن خلاصة البوذية هي إنك لما تبتدي تراقب أقوالك وتراقب أفعالك وتراقب تصرفاتك وتصل إلى درجة كبيرة جدا من الوعي والتأمل والتفكير، فتبتدي تلاحظ حالاتك الذهنية، تقدر تظبط حالاتك الذهنية، فعلى أساسها تظبط أقوالك وأفعالك وتصرفاتك وباقي حياتك. يبقى ثالث حاجة القول أو الكلام الصحيح، الخطوة الأولى العملية في البرنامج العلاجي لتعديل سلوك الإنسان. البوذية تريد تعديل سلوك الفرد حتى يستطيع التغلب على النزعة الفردية الشخصية الأنانية وتخليص الإنسان من أي سلوكيات خاطئة أو سيئة. خلي بالك البوذية في الحاجات دي تعتبر منهج تربوي يعني قوي جدا، وأحيانا كثيرة بتعلم فعلا بشكل انت تحس ده فعلا ده كلام مقنع جدا، وتجد ما يقابله في الإسلام. لكن هي الفكرة ايه؟ ما هي الفكرة ان بوذا ما كانش همه غير تعديل سلوكيات الإنسان، فوضع منهجا تدريبيا عمليا قويا في ازاي نقدر نعدل سلوكيات الإنسان. وعاش طول حياته عمال يتأمل ويجرب ازاي نقدر نخرج بمنهج علشان نقدر نعدل سلوك الإنسان. فلما يخرج فعلا بنصايح جيدة فيما يخص كيفية تعديل سلوك الإنسان، ما تجيش تقول يا دي ديانة خطئ، لا، ده نتاج تجارب بشرية، وواضح جدا ان بوذا ده كان في ضلال مبين
ومتأثر جدا بفكرة الهندوسية ان كل اللي احنا عايزينه هو ان احنا نتخلص من الألم. البوذية بتقول ان كلامنا دليل على اخلاقنا وطبيعتنا، فكما يقال كل إناء بما فيه ينضح. ولكن بدلا من أن نبدأ بقرار ألا نتكلم إلا الحق والحقيقة، البوذية تعلم أن ناخد الموضوع واحدة واحدة. البوذية تعلم أن نلاحظ كم مرة خلال اليوم ننحرف عن الحقيقة، ثم نتعقب ذلك بالبحث والتحري عن السبب الذي يدعونا إلى ذلك الانحراف. يبقى البوذية بتقول أول حاجة نكون مصممين على مراقبة كلامنا لنصبح أكثر وعيا وإدراكا للدوافع وراء فقدان الخير واللطف فيما نقوله. والبوذية تركز كثيرا على فكرة الوعي والإدراك ومراقبة الأفعال والأقوال والمشاعر والتصرفات وهكذا. هكذا نصبح مستعدين لمحاولة إحداث بعض التغييرات، والتغيير يكون باتجاه الحقيقة. والحقيقة في نظر بوذا ليست مجرد قيمة أخلاقية بل قيمة وجودية. فالكذب سيء لأنه يقلص وجود الإنسان. وخلي بالك النقطة دي مهمة. عارفين فكرة مجال الطاقة وفكرة إن كل الأمور اللي هي المفروض في الأصل معنوية ليها تأثير مادي حقيقي في الكون؟ فكرة ايه ده، انت عندك طاقة سلبية وانا عندي طاقة ايجابية، والافعال الحسنة بتديني طاقة ايجابية والافعال السيئة بتديني طاقة سلبية. البوذية هي مصنع الفكرة دي. ايه ده، انت بتقول كذب، الكذب ده هيأثر عليك جسديا حقيقة. انت بتقول الصدق ده هيأثر عليك جسديا حقيقة. ايه ده انت ممكن تكون بتمرض لان الافعال السيئة اضعفتك حقيقة، فاصبحت اسهل عرضة ان انت تمرض. فبقت البوذية بتفسر كل حاجة معنوية بشكل مادي متطرف. وللأسف في بقى بعض المناهج الإسلامية اللي حذت هذا الحذو وما هياش فاهمة ان هي بتسلك مسلك البوذية اللي هي تعتبر ديانة مادية إلحادية وحدة وجود بشكل متطرف جدا. طبعا البوذية بتعلم اجتناب شهادة الزور واللغو والثرثرة عديمة الجدوى والشتم والسب والقذف، ليس فقط في الشكل الواضح بل أيضا والأهم بشكله المبطن. هنا يجب الإشارة إلى أن البوذية تعتبر مثال صارخ لما يطلق عليه الأديان الأخلاقية الفلسفية، فإن مساحة العقيدة في البوذية مساحة صغيرة جدا. رابع شعبة، السلوك أو الفعل الصحيح. هنا أيضا يجب علينا فهم سلوك النفس بنحو موضوعي أكثر قبل محاولة إصلاحه، وعلى المتدرب أن يفكر في أفعاله ملاحظا أو متأملا الدوافع التي تحث عليها. البوذية تعلم المبادئ الخمسة، وهي النسخة البوذية للنصف الثاني أو النصف الأخلاقي من الوصايا العشر اللي هم موجودين في العهد القديم، كتب اليهود والنصارى. البوذية بقى بتقول إيه؟ لا تقتل، لا تسرق، لا تكذب، إلزم العفة، ولا تشرب المسكرات. فكرة إن العقل مهم جدا جدا في البوذية إنك تحافظ عليه، وإن العقل له قدرات خامدة. لما تتأمل وتفكر قدراتك العقلية الذهنية هتكبر وتزيد قوي قوي قوي. البوذية بتأكد على ده بشكل قوي، وبالتالي أي حاجة تذهب العقل حرام في البوذية قولا واحدا. فهي تشدد على حرمة المسكرات بشكل قوي جدا. الشعبة الخمسة، وسائل العيش الصحيحة. والمقصود هنا هو العمل الذي يعمله الإنسان أثناء حياته، ويطلق على مهنة الإنسان أو عمله كلمة شغل. وبالنسبة للبوذية فإن كلمة الشغل كلمة في محلها تماما، لأن هذا العمل يشغل أغلب انتباهنا حال يقظتنا. طبعا البوذية ما ينفعش معها فكرة إن حاجة تشغل بالك عن التأمل والكلام ده كله. فيبقى بالتالي الأفضل بالنسبة للبوذية إنك تترهبن وما تشتغلش خالص.
البوذية تعلم أن التقدم الروحي مستحيل إذا كانت معظم أعمال الإنسان تشد نحو الاتجاه المعاكس، والذين يمتلكون العزم والتصميم الكافيين على التحرر يجب عليهم الدخول في سلك الرهبان والاشتراك في نظام الرهبنة الصارم، بمعنى التخلص تماما من أي شغل. مفيش حاجة تشغلك غير التأمل في إنك تصل للنيرفانا. أما بالنسبة للناس العاديين اللي ما ينفعش يسيبوا شغلهم، يجب العمل في الوظائف التي تروج للحياة بدلا من تلك التي تحطمها. في بعض المهن بوذا حرمها، مثل بائع السموم، تاجر الرقيق، البغاء، الجزار، صانع الخمر، صانع الأسلحة، وجابي الضرائب. وفي مهنة بوذا حرمها احنا مش فاهمين حرمها ليه بالظبط، مهنة تاجر القوافل. لاحظ ان البوذية بتحرم الجزارة، ما تشتغلش في الجزارة. ليه؟ اصل الجزار ده بيموت الحيوانات. وفكرة بقى ان لا، الكون كله حياة، والحياة دي اللي هي الطاقة الكونية الإلهية اللي مالية كل الوجود. فالحيوان ده زيه زيك في البوذية. وخلي بالك الجينية نسخة متطرفة أكتر من المبدأ ده، اللي هو لدرجة إن أنا حتى لو شربت مية يبقى أنا بأذي المية وده ما يصحش، ولو كلت النبات يبقى أنا بأذي النبات وده ما يصح. اللي أنا حابب أقوله إن أفكار الفيجن والفيجيتيريان والكلام ده اللي هي مبنية على وجهة نظر إنه ما ينفعش نأذي الكائنات دي لأن وجودها مساوي لوجودي. كل ده بناء على تصور وحدة الوجود، إن أنا ليس لي وجود حقيقي ولا الحيوان ده له وجود هي كلنا طاقة كونية إلهية، والمفروض إن أنا وجودي ما يأذيش باقي الوجود اللي حواليا. فيبقى مهنة الجزار ده حرام. في النهاية البوذية تعلم إنه يجب على الإنسان أن يدرك أن كسب المعاش مجرد وسيلة للحياة وليس هدفا لها. الشعبة رقم 6، الجهد أو الجهد الصحيح، المجهود اللي بتبذله. أعطى بوذا أهمية هائلة للإرادة، والبوذية تعلم أن الوصول للهدف يتطلب عملا هائلا. وكان بوذا يثق بالسير والتقدم الوطيد الثابت أكثر من الزيادة السريعة. فالخيط إذا اشتد شدا شديدا جدا انقطع. طبعا الكلام ده بيذكرنا بالحديث اللي بيقول خير الأعمال أدومها وإن قل، والحديث اللي بيقول إن هذا الدين متين فوغل فيه برفق. بوذا كان بيقول لك انت الهدف ان انت تظبط سلوكياتك علشان توصل للاستنارة. انت عندك سلوكيات كتيرة جدا غلط، لا ما تجيش مرة واحدة تقول انا هعدل كل السلوكيات الغلط من افعال واقوال ومعاملات. لا، الخيط اذا اشتد شدا شديدا جدا انقطع. امشي في الموضوع واحدة واحدة، واهم حاجة ان السلوك اللي تغيره تفضل مستمر عليه. الشعبة رقم 7، الانتباه أو الوعي الصحيح. بوذا أعطى اعتبارا وأهمية كبيرة جدا للعقل، مؤكدا على تأثيره الكبير على الحياة. خلي بالك العقل له تأثير على الحياة، مش بس عشان العقل هو اللي بينتج الحالات الذهنية اللي بتكون سبب في أفعالك وتصرفاتك وأقوالك، لا، فكرة ان في طاقة عقلية وقوة عقلية كامنة. انا ممكن اقعد كده متأمل وحرك الكون بسبب طاقاتي العقلية. فاكرين حاجة اسمها قانون الجذب؟ الشيخ عبد الله العجيري كان له كتاب بينتقد فيها فكرة قانون الجذب. اهي البوذية اساس فكرة قانون الجذب، ان انت حالاتك الذهنية وقواك العقلية بتخرج تأثر في الكون، فالكون يستجيب لطاقاتك وقواتك الذهنية العقلية. نرجع مرة تانية. بوذا أعطى اعتبارا وأهمية كبيرة جدا للعقل، مؤكدا على تأثيره الكبير على الحياة. والبوذية تعلم أن كل ما عليه نحن الآن هو نتيجة لما قد فكرنا به واعتقدناه. خلي بالك نتيجة لإيه؟ لما فكرنا به واعتقدناه. الحالات الذهنية بتأثر على الكون والحياة اللي احنا عايشينه دلوقتي نتيجة حالاتنا الذهنية والعقلية. أما فيما يخص المستقبل فإن البوذية تعلم أن كل الأشياء يمكن السيطرة عليها بواسطة التفكير الواعي أو التنبه.
كل الأشياء يمكن السيطرة عليها. هو يقصد سيطرة حقيقية، أنا أحرك الكون بحالاتي الذهنية. بوذا تكلم كثيرا عن طاقات العقل وإمكانياته الكامنة، ورأى بوذا أن الجهل هو الإثم الحقيقي وليس الوقوع في الخطأ بحد ذاته، أو بتعبير أكثر دقة، طالما كانت الخطيئة خطأنا فإن الذي دفعنا إليها شيء أكثر عمقا وأساسية، وهو الجهل بطبيعتنا الحقيقية. البوذية تؤكد على أهمية الحرية أو التحرر من الوجود اللاواعي، وهو الوجود الذي يكون فيه الإنسان كالروبوت أو الإنسان الآلي، بمعنى أن البوذية تريد الإنسان واعيا دائما وفي أقصى درجات الوعي والإدراك. البوذية بتعلم أنه يجب على السالك أن يحتفظ بعقله مسيطرا على حواسه ودوافعه عوضا أن يساق بها، أي يكون العقل سائقا وليس الحواس والدوافع. ويجب التأمل بالمشاهد المخيفة والمقرفة حتى يصل المتأمل إلى حالة تصبح فيها هذه الأشياء عادية ولا يشعر بالكره تجاهها. ويجب أن يصبح جميع العالم بالنسبة للسالك محطا لأفكار مليئة بالمحبة والشفقة. وعلى الباحث عن الحقيقة أن يحافظ على وعي ثابت بكل عمل يقوم به. فعلى السالك أن يصبح واعيا بلحظة سيطرة النوم عليه، وواعيا فيما إذا كان التنفس يمر بمرحلة الشهيق أو الزفير في هذه اللحظة. متخيل مستوى الوعي اللي هي الحاجات اللي بتحصل بدون وعي أنا أبقى واعي بيها. البوذية بتقول إن الكلام ده محتاج تمرين، ويجب تخصيص أوقات للاستبطان وتأمل النفس بنحو غير مشوش، ولا بد من ترتيب فترات انسحاب كامل من مشاغل الحياة لهذا الهدف. طبعا هم كانوا بيقولوا ان بوذا نفسه كان بيعمل كده، فترة بيكلم فيها الناس، لكن لابد من فترة لازم ينعزل عشان يتأمل والاستبطان والكلام ده كله. من الأمور التي أرادها بوذا أن يصل المتدرب في النهاية إلى قناعة أنه لا توجد ذات أو شخصية مستقلة كامنة خلف الحوادث العقلية والجسمية. وهكذا فإن الاعتقاد بوجود نفس قائمة بذاتها ومنفصلة يبدأ بالانحلال والتلاشي والذوبان. النقطة دي هنتكلم عنها بأكثر تفصيل فيما بعد. الشعبة الثامنة التركيز الصحيح، وده عن طريق الراجا يوجا. ولو انت ما تعرفش الراجا يوجا يبقى ترجع لمحاضرة الهندوسية. في مقطع من التراث البوذي بيلخص كل الدنيا دي. هذه هي الحقيقة. ما هو الألم؟ الولادة والشيخوخة والمرض والموت ألم، والانفصال عما نحب والاجتماع بما نكره واليأس والفشل، كل هذا ألم. هذه هي الحقيقة. ما مصدر الألم؟ الشهوة والتعطش إلى الوجود الذي يسلمنا إلى اللذة وتجديد الولادة والإحساس بالرغبة والأنانية، كل هذه مصدر الألم. هذه هي الحقيقة. كيف إفناء الألم؟ إن الآلام لا تفنى إلا بالتحرر من الذات والانفلات من كل رغبة وشهوة. هذه هي الحقيقة. ما الطريقة الموصلة إلى إفناء الألم؟ إنها الممرات الثمانية: الرؤية السليمة، القرار السليم، الكلام السليم، العمل السليم، السلوك السليم، الجهد السليم، التفكير السليم، والتأمل السليم. لاحظ معي كلمة معينة في المقطع السابق. هذه هي الحقيقة. كيف إفناء الآلام؟ هذه هي الحقيقة. ما الطريقة الموصلة إلى إفناء الألم؟ هذه الحالة من إفناء الألم تسمى في البوذية نيرفانا. ما هي النيرفانا في الديانة البوذية؟ نيرفانا هي الكلمة التي كان يستخدمها بوذا لبيان الحالة التي يجب على الإنسان أن يصل إليها. الكلمة تعني من حيث الاشتقاق اللغوي الانطفاء والخمود، كما تتوقف شعلة النار عن الاشتعال وتنطفئ، أو عندما تفقد النار الوقود الذي يغذيها فإنها تنطفئ. وهذه هي النيرفانا. النيرفانا هي المصير والقدر الأسمى للإنسان، ومعناها الحرفي هو الانقراض والانعدام الكامل
بحيث يكون كل ما يحدد الحياة غير المحدودة قد ماتت. وحسب البوذية النيرفانا غير قابلة للوصف، غير قابلة للتصديق، غير قابلة للإدراك، غير قابلة للحديث عنها. فالنيرفانا حالة وراء حدود العقل والأفكار والمشاعر والإرادة. يعني باختصار الإنسان في حالته الطبيعية ما يقدرش يدرك يعني إيه نيرفانا أو إيه هي النيرفانا. النيرفانا توصف بأنها الهدف النهائي للبوذي، والنيرفانا لها وجهان أو شكلان. فهي حالة تقع للبوذي في الدنيا عندما يصل لحالة الاستنارة، وهي أيضا حالة تستمر معه بعد الموت. يعني إيه؟ يعني بوذا في حياته وصل إلى النيرفانا فبقى عنده الاستنارة والبصيرة وهكذا، وبعد ما مات بقى تحقق النيرفانا حرفيا، إنه خلاص تحرر وانعتق. الإنسان يصل إلى حالة النيرفانا بعد التوقف عن طلب أي رغبة أو لذة أو كل ما يتعلق بهوى النفس. سؤال مهم جدا، هل النيرفانا هي الله؟ البوذية لا تصرح بوجود الإله، أو هو دين لا يتطلب ضرورة الإيمان بالله. ولما بنتكلم عن الله بنقصد الكائن الشخصي الذي خلق الكون انطلاقا من إرادة عامدة وتصميم. هذا التعريف عن الله يبقى النيرفانا ليست الله، لأن النيرفانا مفهوم غير شخصي. بوذا لم ينكر الخلق بشكل صريح، إلا أنه استبعد النيرفانا من المسؤولية عنه بشكل واضح. فإذا كان غياب الإيمان بإله خالق شخصي إلحادا، فإن البوذية دين إلحادي، لأن البوذية لا تؤمن بوجود الله، ولكنها تؤمن بعقيدة وحدة الوجود، وإن الكون والألوهية شيء واحد، والألوهية هي النيرفانا. البوذية تعطي النيرفانا صفات الألوهية، فإن البوذية تصف النيرفانا بالآتي: النيرفانا دائمة أبدية ثابتة لا تفنى لا تتحرك، لا زمن لها، بلا بداية ولا نهاية، بلا موت، غير مولودة، غير متحولة، غير متغيرة. النيرفانا قوة ونعمة وسعادة والملاذ الآمن والملجأ وموضع الأمان المنيع. إنها الحق الحقيقي والحقيقة الأعلى والأسمى. إنها الخير المحض والهدف الأسمى والاكتمال الأوحد لحياتنا. إنها السلام الأزلي الباطني غير القابل للاستيعاب. يبقى بالتالي النيرفانا ليست الله المعرف كالشخص الخالق، ولكنها تقف قريبا جدا من مفهوم الألوهية بشكل عام. من العقائد البوذية الهامة عقيدة الأناتا، اللا ذات أو اللا نفس. بوذا أنكر إن الإنسان له ذات أو نفس. باللغة البالية النفس اسمها آتا، وباللغة السنسكريتية النفس اسمها آتما. بوذا أنكر وجود حاجة اسمها آتما أو آتا، وتعني الذات أو النفس أو الروح، والمقصود المكون الروحي للإنسان بخلاف جسده المادي. خلي بالك الفلاسفة بيقولوا إيه؟ الإنسان في حوله رؤية ثانوية أو رؤية أحادية. رؤية ثانوية يعني إيه؟ يعني الإنسان مكون من شيئين جوهريين، شيء مادي وشيء روحي. الرؤية الأحادية بتقول لا، هو الإنسان مكون مادي فقط، ليس فيه مكون غير مادي. البوذية كانت ديانة مادية صارمة جدا، فكانت بتنكر حاجة اسمها الروح، جوهر روحي ساكن جسم الإنسان. لا، مفيش حاجة اسمها كده. يبقى المكون الروحي للإنسان بخلاف جسده المادي البوذية كانت بتنكره. الاعتقاد إن في مكون روحي للإنسان بخلاف جسده المادي، وأنها تحتفظ بهويتها المستقلة والمنفصلة إلى الأبد، ده رؤية ثانوية للإنسان. وده موجود في الهندوسية، إن في جسد وفي آتما، والآتما بتسكن الجسد. لكن بوذا أنكر ذلك الجوهر الروحي الخفي داخل الجسم، والذي يحرك الجسم ويبث فيه الحياة والإرادة والوعي، ويدوم بعد فناء الجسم. بوذا أنكر كل ده
لكن ده موجود في الهندوسية. وخلي بالك المفترض ان فكرة بقى هل الروح أزلية ولا مش أزلية؟ لا، الروح مخلوق في الإنسان. وفكرة بقى ان الروح اللي بيسكن الجسم هو اللي بيعطي الجسم الحياة والإرادة والوعي. البوذية تعلم لا جوهرية النفس وكذلك لا جوهرية الأشياء، فهي تنكر وجود النفس باعتبارها شيء ما يضاف إلى مجموعة العوامل التي تشكل الشخص، وبدلا من وجود جوهر دائم لا يتغير أو روح، هناك تيار من العمليات المتدفقة على نحو مستمر من الإحساس والوعي والشعور ودوافع النشاط والعمليات البدنية. وتؤدي هذه العناصر أو العمليات إلى نشأة مظهر لنفس دائمة، والفرد هو مركب من هذه القوى غير الشخصية التي تواصل الحركة. فكرة إن الكون كله مادة وطاقة وحركة مستمرة، مفيش شيء جوهري حقيقي مستقل وثابت في الكون. تصور وحدة وجود بشع. من أقوال بوذا لا توجد نفس دائمة أو مستقلة، ولا يوجد في أي مكان أثر للذات أو الأنا، وإنما توجد العناصر اللا شخصية وحدها في اقتران وتطور مستمرين مؤدية إلى نشوء مظهر نفس باقية. طبعا التصور ده موافق تماما للتصور المادي الإلحادي. خصائص الوجود الثلاث. البوذية تعلم أن الوجود كله متصف بثلاث خصائص. الخاصية الأولى المؤقتية أو الزوال، أنيكا. الخاصية الثانية المعاناة، دوكا. الخاصية الثالثة اللا نفس أو اللا ذات، أناتا. من المستحيل قراءة أغلب الأدب البوذي دون ملاحظة التأكيد على الخاصية الأولى أنيكا، المؤقتية والانتقالية وزوال كل شيء متناهي. هذه العقيدة التي تقول بالهلاك والفناء النهائي لكل كائن طبيعي يذكرنا بقول الله عز وجل في القرآن الكريم في سورة القصص الآية رقم 88: كل شيء هالك إلا وجهه. وفي سورة الرحمن الآية رقم 26 و27: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يجب ملاحظة أن البوذية تعلم بأزلية الكون، بمعنى أن الكون ليس له بداية ولن تكون له نهاية، ولكن البوذية تعلم أيضا بعقيدة الدور الكوني، بمعنى أن الكون يتجدد بشكل مستمر، والإفناء المقصود هو الوصول إلى النيرفانا، بحيث يزول أي وجود محدود ويكون الوجود الوحيد هو الوجود الكوني الإلهي. الكارما. ورثت البوذية عقيدة الكارما من الهندوسية، ولكنها أعادت تفسيرها بشكل يتفق مع تعليم بوذا حول طبيعة الشقاء الإنساني وأسبابه وضرورة التخلص منه. الكارما في البوذية عبارة عن قوة سيكولوجية وليست مادية. في الهندوسية تحس ان الكارما قانون طبيعي، لا، الكارما بقى في البوذية حاجة متعلقة بالحالات الذهنية، حيث أن الكارما مرتبطة بالأفعال وتنشأ من توجهات ورغبات الإنسان، الحالات الذهنية، والتي تجعله مقيدا بالميلاد الجديد والممات وإعادة الميلاد. فلو تم إصلاح هذه التوجهات والرغبات لتم إخماد عملية الميلاد والممات، وهذا الإخماد هو النيرفانا، كما هو في حالة المصباح عندما ينفذ منه الوقود فتخمد ناره، فإذا خمدت الشهوات والرغبات حصل النيرفانا. البوذية ما بتقولش تناسخ الأرواح، بتقول تكرار الميلاد، لأن البوذية لا تؤمن بالروح، فازاي هيبقى فيه عقيدة تناسخ أرواح؟ بما أن البوذية لا تؤمن بالروح أو النفس الخالدة، فإن عقيدة تناسخ الأرواح ليست تسمية صحيحة للعقيدة البوذية، ويتم استخدام عبارة إعادة الميلاد
بدلا من التناسخ أو الحلول، لأن البوذية لا تؤمن بوجود نفس أو روح في شكل جوهر مستقل تنتقل من جسم إلى جسم آخر. البوذية تصور عقيدة إعادة الميلاد في صورة شعلة يتم نقلها من شمعة إلى أخرى، فمن الصعب تصور أن شعلة الشمعة الأخيرة هي نفس شعلة الشمعة الأصلية، وبالتالي فإن الصلة بينهما لا تعدو صلة سببية يتم فيها نقل التأثير عبر سلسلة من ردود الأفعال بدون وجود جوهر ثابت. إذن البوذية تعلم بوجود سلسلة سببية بين كل حياة جديدة والحياة السابقة التي أدت إليها، ثم بين الحياة الجديدة والحياة التي ستتلو، وكل حياة في حالتها الحاضرة إنما أخذت حالتها بسبب الطريقة التي عيشت بها الحيوات التي أدت إليها. وأثناء كل هذا التسلسل السببي تبقى الإرادة حرة، والناس يبقون أحرارا في تشكيل أقدارهم، مع التأكيد على عدم وجود نوع من الجوهر ينتقل، فقط حالات ذهنية أو تيارات من الوعي. الرهبنة البوذية. حياة الرهبنة البوذية تبدأ بهجر المنزل وبداية التجوال كما كان يفعل بوذا، ويعيش الرهبان حياة غاية في البساطة ويقضون معظم وقتهم في التأمل. لا يملك الراهب شيئا سوى الروب الذي يلبسه والوعاء الذي يشحذ فيه طعامه ومسبحة وموس حلاقة الرأس. خلي بالك بقى، السبحة البوذية دي هل ليها علاقة بالسبحة الإسلامية ولا لا؟ طبعا معروف ان الأصل في الإسلام ان مفيش مسبحة، أداة بنسبح عليها، بنسبح على الأصابع. فهل احنا تأثرنا بالبوذية ولا البوذية تأثرت ببدعة إسلامية؟ أيا كان. يعيش معظم الرهبان في حالة عزوبية بدون زواج، وتم السماح بإقامة نظام رهبنة للنساء الراهبات، ويعتبر نظام الرهبنة البوذي من أقدم نظم الرهبنة في العالم. أهم المدارس أو المذاهب البوذية. هناك مدارس أو مذاهب بوذية كثيرة، وسنترك الكلام عن بوذية الصين وبوذية اليابان عند الكلام عن أديان الصين وأديان اليابان. أما الآن سنتكلم عن أهم المدارس البوذية التي نشأت في الهند. انقسمت البوذية منذ زمن مبكر جدا، لكن من أهم المدارس البوذية مدرستين. المدرسة الأولى اسمها هينايانا، أي العبارة الصغيرة، عبارة بمعنى طريقة الوصول، وأصحاب هذه المدرسة لا يحبون هذا الاسم ويفضلون بدلا منها اسم تيرافادا، أي طريق الأسلاف. المدرسة الثانية اسمها ماهايانا، أي العبارة الكبيرة. كلمة ماها تعني العظيم أو الكبير، ومنه لقب جاندي بماهاتما، أي صاحب الروح الكبيرة. ماهاتما ماهاتما. طبعا كل فريق منهم بيدعي انه بيمثل البوذية الأصلية اللي علمها بوذا نفسه، لكن الأرجح ان مدرسة التيرافادا أو الهينايانا هي الأقرب للبوذية الأصلية. أما بوذية الماهايانا فمتأثرة أكتر بالهندوسية. بوذية التيرافادا أو العبارة الصغيرة. هذه المدرسة البوذية تؤمن أن التقدم الروحي معتمد على جهد الفرد الذاتي فحسب، وتعتقد أن البشرية موجودة وحدها في هذا الكون، فلا توجد آلهة تساعد الإنسان على عبور المصاعب والعقبات، لذا لا ملجأ لنا إلا الاعتماد على الذات فحسب. وهكذا تميزت بوذية التيرافادا بمظهر الديانة الروحية الشخصية بدون نظام ديني مقدس وبدون طبقة رجال دين منظمة تنظيما وراثيا كهنوتيا، فكل راهب أو ناسك مسؤول عن تحقيق الخلاص لنفسه فقط. بوذية الماهايانا أو العبارة الكبيرة تقول إن مصير الفرد مرتبط بكل الحياة، وترى أن النعمة حقيقية، وإنه يمكننا أن نصل إلى السلام لأن هناك قوة لا حدود لها تسحب أو تدفع كل شيء لهدفها وغايتها التي عينتها. بوذية الماهايانا سعت إلى تحويل البوذية من ديانة النخبة أو القلة إلى ديانة تبشيرية عالمية،
فبدلا من الخلاص الشخصي الفردي مكنت الجميع من الحصول على المعرفة المؤدية إلى الخلاص والنيرفانا، وحولت البوذية إلى ديانة طقوس وشعائر معقدة، وتحولت شخصية البوذا في المهايانا إلى شخصية بطولية أسطورية، وتحول من مجرد شخصية تاريخية إلى إله مخلص. الخلاص المقصود هنا هو الموافق للتصور الغنوصي، أي الخلاص عن طريق المعرفة الإلهية السرية التي لا يستطيع الإنسان أن يصل إليها بأي شكل طبيعي، وإنما يجب أن يحصل عليها الإنسان من مصدر خاص. هذا المصدر الخاص هو بوذا نفسه، والذي يعتبر إله أو أفاتار حسب تصور المهايانا. وبالتالي فإن تعريف البوذية على إنها الديانة التي فيها يتم عبادة بوذا يعتبر تعريف سطحي وغير صحيح. مقارنة ما بين التيرافادا والمهايانا. التيرافادا بتقول يصل البشر إلى مرحلة الانعتاق والتحرر بفضل جهدهم الشخصي ودون أي مساعدة فوق طبيعية. المهايانا بتقول تطلعات البشر تدعمها قوة إلهية والنعمة التي تمنحها لهم. التيرافادا بتقول مفتاح الفضائل هو الحكمة، والمهايانا بتقول مفتاح الفضائل الشفقة والرحمة. التيرافادا بتقول الوصول للخلاص يتطلب التزاما مستمرا ودائما، وهو بشكل أساسي للرهبان والراهبات. المهايانا بتقول إن الممارسة الدينية تتعلق بالحياة في هذا العالم، وبالتالي تخص الناس العاديين. التيرافادا بتقلل من شأن ما وراء الطبيعة، المهايانا بتفصل في أمور ما وراء الطبيعة. التيرافادا بتقول إن بوذا قديس ومعلم سامي وملهم، المهايانا بتقول إن بوذا إله مخلص. التيرافادا بتقلل من شأن الطقوس، والمهايانا بتؤكد على الطقوس. الممارسة الدينية في التيرافادا تتمركز حول التأمل، والممارسة الدينية في المهايانا تتضمن أيضا صلوات تضرعية. بلدان جنوب آسيا لا تزال حتى اليوم تتبع بوذية التيرافادا، زي سريلانكا وبورما وتايلاند وكمبوديا. الصين وما بعدها تتبع بوذية المهايانا، مثل كوريا واليابان والتبت، مع التأكيد على أن البوذية الصينية والبوذية اليابانية لها مميزاتها الخاصة، وسنتكلم عن هذه المميزات عند الكلام عن أديان الصين واليابان. آخر حاجة هنتكلم عنها الكتب المقدسة البوذية. يجب التأكيد أولا على أن بوذا نفسه لم يكتب شيئا، وهناك فجوة زمنية عبارة عن قرن ونصف من الزمان تقريبا بين كلماته المنطوقة والسجلات الأولى المكتوبة لتعاليمه وكلماته. ولا بد أن فجوة زمنية بهذا الطول ستضع بعض علامات الاستفهام والشك حول السجلات المكتوبة عند قراءة هذه النصوص المنسوبة لبوذا. كم منها يمثل فكر بوذا الحقيقي، وكم منها يمثل إدخالات وإقحامات الفرق والشيع. على كل حال أقدم النصوص البوذية تدعى بالي كانون، شريعة بالي، فهي أقدم مجموعة منهجية والأكثر اكتمالا للأدب البوذي المقدس، وبيسموها بالي تيبيتاكا، السلال الثلاث، وبالسنسكريتية بالي تريبيتاكا، عشان الناس ما تتلخبطش. بعض المراجع بتقول بالي تيبيتاكا وبعض المراجع بتقول بالي تريبيتاكا، واحدة باللغة البالية بالي تيبيتاكا، وواحدة باللغة السنسكريتية بالي تريبيتاكا. الكلمة دي بالي تيبيتاكا معناها السلال الثلاث، يعني القانون البالي أو قانون بالي متقسمة 3 أقسام أو 3 سلال. السلة الأولى بالي فينايا بيتاكا، يعني سلة الانضباط، وهي الأساس والقاعدة في أديرة بوذية التيرافادا. السلة الثانية سوتا بيتاكا، سلة الخطاب، وهي أكبر السلال حجما، تتكون من 5 مجموعات لخطابات بوذا. السلة الثالثة اسمها أبيداما بيتاكا، سلة العقيدة الخاصة، مكونة من 7 أعمال وتستند إلى محتويات خطابات بوذا. نختم الفيديو بالكلام عن مراجع إضافية لدراسة البوذية، وأولا مراجع باللغة العربية. كتاب قصة بوذا تأليف عبد العزيز محمد الزكي، كتاب البوذية تاريخها وعقائدها وعلاقة الصوفية بها
تأليف عبد الله مصطفى نومسوك. كتاب البوذية من سلسلة مقدمة قصيرة جدا تأليف داميان كيون. وكتاب أقدم لك بوذا تأليف جين هوب وبورن فان لون. وكتاب الدمبادا كتاب بوذا المقدس ترجمة سعدي يوسف. وكتاب البوذية لبي ليفنسون. وكتاب إنجيل بوذا ترجمة عيسى سابا. مراجع بقى باللغة الإنجليزية، في عندك سلسلة مقدمة قصيرة جدا A Very Short Introduction. أنا مش عارف ال3 كتب موجودين بالعربي ولا لأ. اللي أنا لقيته الكتاب اللي عن البوذية، لكن هتلاقي ضمن سلسلة A Very Short Introduction بوديزم، The Buddha وبودست Ethics. بعد كده في كتاب بودست Philosophy Essential Readings edited by ويليام إدلجلاس وجاي جارفيلد. وآخر كتاب The Oxford Handbook of Buddhist Ethics by دانيال كوزارت وجيمس مارك شيلدز. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.